عسامة، اني هند، أنا زينب، اني ليو لوكال اكسشينج اوفيسر. أنا لوري لوكال اوفيسر اون ريسيرش اكسشينج. احنا on fait partie من l'association. L'association c'est l'association des stagiaires internes des étudiants en médecine. واللي هي فيه برشا بوكو دو كوميتي، منهم كوميتي ايشانج اللي هما سكوبي سكولي. سكوبي سي ستاندينغ كوميتي اون بروفيشنال اكسشينج. سكولي هي ستاندينغ كوميتي اون ريسيرش اكسشينج. دونك عملنا لكم الفيديو هذيا على خاطر لا سيزون استيفال كما تعرفوا قربت. دونك اون ا بوزوان دو ممبر اكتيف باش يعاونونا باش نجموا ننجحوا سيزون استيفال هذايا اسوس. دونك جو فوز انفيت ا بوستولي في الكول اللي باش نهبطوا به. دونك اول حكايه باش نحكيو عليها في الفيديو هذا هو اش معناه السي بي، اش معناه كونتاكت بيرسون. برشا عباد تسالوا فينا اش معناه كونتاكت بيرسون، شنو الغرض نتاع الكونتاكت بيرسون. الوغ الكونتاكت بيرسون هو لا بيرسون كي اللي هي تتحط اون كونتاكت مع العبد اللي باش يجي من برا اللي هو انكامينغ، واللي هو باش يجاوب على الاسئله الكل يسالوه له الانكامينغ. جون مثلا شنو الطقس في تونس، قبل تجي معايا بوكيت ماني، حصلوا اسئله كيما هكا. والكونتاكت بيرسون لازم ديما يجاوب اذا كان واحد في كيسيون ولا حكايه بيان سور باش يرجعنا لنا حنا وحنا باش نعطيو لي زانفورماسيون لازمين الكل. وزاد كان سي سي بوسيبل يعملوا البيك اب نتاعو كان ينجم بيان سور. وسورتو لازم يكون بريزون معاه نهار اول نهار في الستاج نتاعو، يهزو للسيرفيس ويعرف على البيرسونيل الموجود غادي الكل ويحطو في الكادر نتاع السبيطار ويوريه ثنيه من الدار للسبيطار فوالا. انا باش نحكي لكم على الاكسشينج سامر تيم. كما تعرفوا اللي احنا عندنا اكسشينج تيم اللي تخدم هي في وسط العام، اما هذايا ما يمنعش اللي احنا زاده حشتنا باكسشينج سامر تيم اللي هي باش تكون اكبر من الاكسشينج تيم على خاطر اون فا اكويير بوكو دينكامينغ باش يجيو يعملوا ستاج لنا في سوسه. دونك نعملوا عليكم باش تجيو تخدموا معنا في الصيف ان شاء الله. وهند باش تفسر لكم شكون هي الاكسشينج سامر تيم. دونك فوالا الاكسشينج سامر تيم باش تكون فيها beaucoup de postes. اول بوست هو لو ريسبونسابل ويلكامينغ باكيج. ريسبونسابل ويلكامينغ باكيج هو لو ريسبونسابل كي فا اسيوري معناها الويلكامينغ باكيج. الويلكامينغ باكيج هو لو باكيج اللي وقت اللي يجوا لي زينكامينغ احنا نعطيوه لهم، ولازم يكون هكا تراديسيونيل شويه، فيه هكا حكايه تونسيه هكا، وتشوفوا التصويره تاع الويلكامينغ باكيج نتاع مناول. Sinon, un responsable pick-up, il va coordonner les contacts personnes école. باش نعمل un petit tableau اللي احنا نبداو نشوفوه العباد الكل. تابلو هذاك باش نحكيو فيه الانكامينغ وقتاش يوصل، وقتاش يروح، شكون اللي باش يجيبو من المطار، شكون اللي باش يروح بيه اكسترا. دونك باش تبدا الحكايه منظمه و معناها نجمو نفهموا بعضنا وكل. دونك فما زاده ريسبونسابل لودجينغ اند بوردينغ. بون هما دو ريسبونسابل كيما تعرفوا لي زينكامينغ باش يجيو في الصيف. دونك باش يقعدوا يا اما في دار يا اما ان فوايي، تو ديبون كيفاش معناها كيفاش تصير الحكايه. وزاده الانيكامينغ عنده دو ريبا بار جور. دونك الريسبونسابل لازم يوفر لهم الماكله نتاعهم، le petit déjeuner et الفطور وزاده. دونك voilà. Sinon, responsable du programme social. Merci. Sinon, responsable du programme social, qui m'a dit un programme social local. Donc, le responsable est un timeline ou bien un agenda هكا باش يكتب كل دات شنو هو البروغرام اللي باش نعملوه à l'échelle locale. Je dis bien à l'échelle locale. Et وشكون le coordinateur اللي لاهي بالبروغرام هذاك والوقت نتاع البروغرام، و est-ce que le programme هذاك يطلب معناها دي فري معناها باش يشارك بهم الانكامينغ في البروغرام هذاك ولا نعرفش. جو دي نابورت كوا باغ اكزومبل بروغرام قروين مثلا فما اكس باش يعملوا الوقت وقتاش لابريميدي جينيرالمون، و اسكو اذا كان باش نكريو كار ولا فازه باش نهزوهم من قروين لي بريم تاع البروغرام هذاك. دونك هو اللي باش ينظم لنا الحكايات هذوما الكل وباش يتعامل مع الاكسشينج تيم الكل. به نتعداو الاهم بوست في الاكسشينج سامر تيم واللي هو البوست دو تريزوري. علاش اهم بوست؟ خاطر كما تعرفوا في الصيف
بوكو دينكامينغ. دونك الفلوس باش تكون برشا معناها فلوس داخله فلوس خارجه. ها بروغرام سوسيال لوكال ها بروغرام سوسيال ناسيونال هم كلهم باش يكونوا بالفلوس. دونك لو تريزوري با سوري انه يكون الفلوس الكل لي بيلون الكل يكونوا موجودين. الفلوس الكل كي تدخل تكون اي فلوس تخرج تكون جوستيفيي. مثلا كما قال زينب بكري على البوس مثلا باش تخرج باش نمشيو للبلاصه لازم نديرو البوس. بيان سور السوم تاع البوس باش تقسم مع لي زينكامينغ. دونك كيف الكوليكت نتاع الفلوس في لي بروغرام ناسيونال كيف زاده اي فلوس باش نعطيوهم ولا حكايه الخلاصات وكل هو يكون ريسبونسابل عليها. باش لي بيلون فوالا لي بيلون كل لازم يكونوا حاضرين وكل شيء منظمين وافيك دي جوستيفيكاسيون اكسترا. نتعداو للبوست الاخراني اللي هو لا قبل الاخراني البوست الاخراني قبل الاخراني اللي هو البوست نتاع السواري ميزون. بوست جديد عملناه انا زينب سنة. فيه لو ريسبونسابل نتاع الويلكم دينر و جود باي بارتي ولي زانيفرسير. الويلكم دينر هو الديني اللي نعملوه دبي جولي زينكامينغ يكون فيه ماكله تراديسيونيل ماكله تونسيه ونكونوا احنا توانسه والاكسشينج تيم لابسين لابسه تراديسيونيل وحاطين ميوزيك تونسيه وكل وفوالا. ونعملوه في الدار جينيرالمون نعملوه في دار لي زينكامينغ ولا نجم نخرجوا نعملوه في اي بلاصه اخرى وكاو باش يكون منظم ويكون كما بيان اورغانيزي. وي. والجود باي بارتي هي جينيرالمون تكون قبل اخر ليله ولا اخر ليله حاصله وقت اللي باش يروحوا لي زينكامينغ الكل. جوست بارتي صغيره نعملوها في الدار تاع لي زينكامينغ ونسميوها جود باي بارتي نعملوا فيها جو. واذا كان فما انيفرسير نتاع واحد ولا واحده من لي زينكامينغ كيف زاده اون دوا فيتي سا. دونك لو ريسبونسابل هذايا باش هو معناها يبا اورغانيزي كيفاش وين باش نعملوه كيف منين باش نشريو الكاتو حاجه تدوك من الكل اكسترا. علاش تحبهم يخدموا معنا؟ دونك احنا حكينا لكم برشا على الكوتي خدمه وتعب ويقول قايل معني علاش اني وقيت ما نعملش نقعد شهر جويله ولا شهر اوت كامل في سوسه ومحصول ودرجني اي با نو راهو بالحق سون اكسبيريونس انا فراتي اني عاملين في الصيف تعدى لي احسن صيف وزينب كيف وبالحق اكسبيريونس ياسر طياره باش تعرفوا فيها على برشا عباد جدد وباش تدوروا فيها برشا بلايص وباش تكونوا باش تعيشوا حصيره في كعالم اخر. انا جابو على خاطر بالرسم عملت برشا جو وزيد بالرسم جاتني فرصه اني باش نعرف تونس اكتشف بلادك بالرسم غراس على سيزون استيفال. معناها درت مشيت لبرشا بلايص من نور للسود معناها عمري ما كنت نتصور روحي باش نمشي نشوف البلايص هذوكم الكل. ابار سا باش تولي عندك معناها اون دوزيام فامي باش تعيش معها شهر ولا شهرين كاملين في الاخر باش تلقاهم يستدعوا فيك لبلدانهم. دونك بالرسمي سي اون اكسبيريونس ا فيفر حتى عام الجاي باش تدخلوا هكا تقراو اون فورس. دونك فوالا اذا كان عجبتكم الفيديو اذا كان عجبتكم زاد ليدي دونك كونسيبت نتاع الاكستين سمر تيم وكل شيء بوستولي الكل هاو الفوق ومرحبا بكم معنا. باي باي. حافظة شيء أحسن حاجة صارت لك من دخلت للسوسيال السيزون استيفال. تفضل.